السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم وياكم قناة كشو كلاشي، جيتكم في مقطع جديد في عالم في ماينكرافت. اليوم مقطعنا شباب راح اسوي مزرعة جديدة احسن من ذيك القديمة. بس لحظة. يعني شي ساعة التحديث لا ما يتأخر بالاعدادات. مثل ما تشوفون هذا بيتي هيك صار شكله، انا رايكم من الداخل بعد ما كمل كلش. فهذا هو البيت من الداخل، crafting table، هنا مطبخ، هنا ثلاجة. لحظة شباب، انا حاطه على peaceful لان كنت دا اشتغل بالعالم. هنا بس تدوس الدقمة يطلع لك الاكل، وانا سويت حلقة شلون اسويها. وهنا أنا عادي، هنا أنا هاي مال ماي المغسلة، وهنا الطباخات. هنا أنا اسوي الساعة اصير يعني شغالة. اذا هذا صار لون اسود يعني دي الليل، واذا بقى كله ازرق يعني النهار. عندك هنا هذا الطابق الثاني، هنا أنا سويت عود مخزن بسيط بعد على ما اسوي له مخزن جديد. هذا هيك سويته مثل الكنتور. وهنا أنا خليت دنس الشغلات الزينة كأنها مبوفية، يعني شكل حلو. وهنا أنا فارغة، هنا أنا خليت السرير. خل نراويكم هاي هنا المزرعة القديمة شلتها، حطيت حيوانات هم راح أشيلها. هذا هو البيت تشوفون هاي الدرج، سويت من هذا ال block اللي تلقاه بالنذر، خليته داير مدار البيت، وسويت طريق. وهاي المزرعة هنا سويت بس الهيكل مالتها، وراح اكمل شغلها وياكم. هذا اللي يسألني وين تحصله، هاي بالحلقة الأولى بعالم الجديد هو هذا، يعني اللي رايتكم الصحراء هاي يم هاي الطابوق، فهذا الميتو سويت بيه. واللي ما شاف الحلقة راح يكون رابط الحلقة بالوصف. فهنا أنا نفس كل مرة حضرت الموارد اللي نحتاجها بالمزرعة، أكثر شي كله جام. ناخذه وهذا خلينا نكمل وياكم. اللي يريد يعرف شلون يسويها، هاي المزرعة 20 في 20. الجامعة راح اشتغل بيه على كيف، اذا كسرت وحدة بعد ما ترجع. طبعا هنا هذا المكان مكان بيت القديم اللي شلته. ان شاء الله بالحلقة الجاية راح اسوي لي سلسلة مال حرب السرير، كلها راح تصير حروب، شلون حرب البيض بس على حرب السرير بالجوال. شباب شكلي يتأخر، خلنا اخلصه وارجع لكم. اوكي بقى يا شباب رجعت لكم بعد ما كملت السقف. الجوانب كلهن سويت الجام، بقالنا بس نحدد الارض او القاع شو نسميه. هنا مكان بيت القديم، حتى المخزن ما شلته ولا راد التراب او الرمل يسميه. ناخذ هاي نعم. هذا هواي متوفر دائما، بس عايشين جوا لو كهف كهف كهف. هسه خل نروح هاي الحصان، يا حصان يجي على هالقاع يقوم يرقص، ما ادري شنو السالفة. هسه شنو نحفر منه. 6. بقى شباب هنا جوا مكان مخزن قديم، هنا أنا راح نداويها. يلا عيفها هيك. طيب مخزن ما شفت له كله. هنا لما راح تخلي مي، هذا المكان يتحمل 4، تظل تحفرها بحيث يبقى. نجي هنا 1 2 3 4 5. 1 2 3 4 5. هنا شنو هاي الفتحة؟ يلا هنا خلنا واحدة صغيرة. هنا أو لا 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 هيك. هنا بعد واحدة. سنة هنا حلو، يوم نكملها كلها مو أحسن؟ إيه خلينا نكملها كذا. يعني أي فرق؟ أي ولك شباب. ما جينا هذا المخزن لو شايل أحسن لي. هسه هاي شلون؟ حلو. حطها هيك، هذا جيبه يفيدنا. هاي الخصات أكبر، أي أكبر. صار لي خل نروح ننام أحسن لنا، بس الوقت جعت. ناخذ الأكل. بس خلينا ننام. هاي هنا والله خبلتني، كل ما أصعد ألقاها. روحي هسه خل نروح نكمل شغلنا. ونكمل شغلنا اليوم وصلنا لهنا. صح. هسه هذا هنا حلو. هسه شو نسوي؟ اريد اسوي دلو مال مي او ماء، نخلي مي. سوينا فد ثلاثة، ظلت رس منها. خل نسوي لنا مي لا نهائي احسن. اللي ما يعرف لا يسوي هسه راح تشوفون. هنا تجي تسوي 4، تحفر 4 بلوكات بهذا الشكل، تخلي واحد منه يعني بالزاويات، صار عندك مي مال لا نهائي، قبل ما تشيل منه يرجع. بس خلي المي هنا. حلو، بس خل نرتب غراضنا. بس هنا حط خلينا نسويها كذا. ظل صامت. خلينا نشيله ما نحتاجه. انا اجيب هاي الأداة اللي تحرث الأرض. اخذها. سوي هذا الشكل. طبعا هذا ما بسوي، بعدين اسوي خلف الكواليس. لا أنا غلطت. عندي بعد واحد. انا جايبه وياي. طبعا زارع ناس اجيب وياي. السنة هنا بقى ذيك اخر وحدة. عشان هنا ما حاط ماي. طبعا راح تقول ليش تخلي المي؟ اذا توخر المي بهذا هاي راح ترجع بهذا الشكل. المي يخليها تظل طينية نفس ما نقول. نجيب يمكن عندي زرع بالبيت، وبعدين انا يمي تدرون قريتي يم القرويين موجودات يمي، ما نحتاج ولو راح اخمط القرية كلها. خل نشوف وين خليته ناسي. عقب تحط الغراض خبط اياها المشكلة. هذا مخزن. اعتقد هنا. والزرع اختفى. خاف بالصندوق اللي برا، عندي صندوق برا حاطه. خلنا ناخذ اكل. لازم هنا. ايه هذا. بعد راح اجيب جزر. هذا ما عنده زرع كل الاكل. هنا أنا أعتقد كان من هنا إلى أجيب جزر. أعتقد صار شكلها حلو وخسر بعد ما نحتاجه. يب خلاص موضوعنا هذا اليوم. لا تنسى تكتب like وتعبر عن رأيك وتشترك إذا ما كنت مشترك، وإذا ما عجبك المقطع حط dislike. وهاي المزرعة إذا عجبتكم قولوا مع السلامة.